أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا استووا. الله أكبر، الله أكبر. اللهم بعد بيني وبين خطاياك وأنت رشد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر، الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. اللهم ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. اللهم ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ربنا لك الحمد في السماوات والأرض. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني واهدني. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك الله أكبر. الله أكبر. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. اللهم ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني وارفعني. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. تحيات لله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن لا إله وأشهد أن محمدا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.